وهسه بنات راح نسوي القهوة الصباحية الباردة. أنا كلش أحبها أنا وبنتي، يعني عشق عندنا هاي القهوة. بس هذا كوب حليب خليت فيه ثلج، وهذا خاشوقة قهوة بطل فارغ خليتها، وخاشوقة شكر، وربع قلاص مي. ونظل نرج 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 بيه من لما تتكون عندنا الرغوة. وهسه راح نخلي القهوة سويناها فوق الحليب، يعني الرغوة ما احكي لكم. واو جمال. كلش طيبة رائعة بنات، نصيحة جربوها، طيبة خاصة فصل الصيف، لأن بالصيف احنا ما نشرب القهوة الحارة، نشرب الباردة. وألف عافية عيني بنات. هسه نبدي بالغداء وياكم. عندنا اليوم على طلب عائلتي يردون تشريب مال دجاج أصفر، لأن كلش يحبونه. راح أسوي أفخاذ مال دجاج، جبتهن وقطعتهن بهذا الشكل، سويتهن قسمين وغسلتهن غسل كلش زين، غسلتهن كلش قوي، ونقعتهن بمي وخل وملح وخاشوقة طحين، خليت كبيرة يعني مليانة. الطحين يسحب الزفرة من الدجاج. جربوا هاي الطريقة بنات، اعتمدوها. الطحين نقعد الدجاج بيه، شوفوا شلون يسحب الزفرة من الدجاج. عندنا هنا بتيتات 2، جزر، راسين بصل، 3 فصوص ثوم، طماطية، وفلفل أخضر 2 صغار. يعني هاي راح تسوي الطعم كلش طيب بنات. وهذا الدجاج بعد ما غسلناه من الطحين والخل والملح وخليته هنا بالجدر. وهاي الجزر والبتيتة قطعتهن، قطعت البصل والطماطة والفلفل والثوم. هاي عندنا البهارات، ورق غار وكليل الجبل. شوف هذا كليل الجبل اعواد صغيرة، هاي ما تخليه لا زفرة لا شيء، هو بعد ما بقى بيه زفرة، بس هم تعطي طعم طيب وبيها فوائد للشعر كلش قوية. عود دارسين، 3 أواد قرنفل، فلفل أسود، هذا فلفل أسود، كركم، كمون، زنجبيل، وهذا الملح. وأقول لكم صحية بمعنى الكلمة اليوم إن شاء الله أكلتنا. بنات هسه خليته الجدر على النار، راح أضيف له زيت زيتون، ما أخلي له زيت العادي، أضيف له قليل زيت الزيتون. هذا زيت زيتون كلش كافي هذا، ونحمسه حمسه زينه. هسه نخلي البصل مقطعناه، نخلي البصل ونحمس الدجاج ويا البصل. هسه بعد ما حمسنا البصل والدجاج حمس زين سوا، شوف حتى الدجاج غير لونه. راح نخليه البهارات اللي عندنا والملح كلهم نخليهم. نبدي نقلبهن كلش زين. هسه بنات نخلي الفلفل والثوم، لان الثوم هذا بس اخليه من البدايه عمود ما يحترق ويمرمر. نخلطهم زين. هسه نخلي البوتيته والجزر. هسه بعد ما قلبناهم زين راح نضيف قطع الطماطم اخر شي، ونحمسها حمسه صغيره ونضيف المي. وهاي بعد ما استوى الدجاج ما شاء الله، شوفوا بنات شلونه مستوي بكل سهولة يتفسخ. وشوفوا جزر مستوي والطعم ولا أروع. جربوها بالعافية. وهسه بنات بعد ما خلاص طبقنا هذا اليوم، أتمنى من الكل الاشتراك واللايك، لا تنسون. شكرا جزيلا، إلى اللقاء.